السؤال الزوج c'est واحد قال لي quelques jours، قال لي est-ce que تربي الدراري، كي دير باش تربي الدراري في l'Europe؟ Bon، انا خويا نقول لك حاجه، غادي vraiment نجاوبك بصراحة وب sincérité وكلشي. ما تقوليش كي تربي الدراري في l'Europe، قولي كي تربي الكبار في l'Europe. انا ما عنديش دراري، donc ما نجمش نجاوبك على الدراري، نجم نجاوبك على كبار، على ناس كبار شفتهم. هنايا احنا عندنا في الجزائر des fois حاجة تهربنا، c'est vrai، تلحق حتى اللي تهربنا، c'est que الناس مدخله روحها بزاف بعضها بعض. زعما الناس يسالو فيك، يروماركو عليك، يضلوا عاسين هذا شاد، هذه شدارت، هذا راح مع هذيك، هذه، فاهم؟ فيهم العقليه. Donc العقلية تخلق لنا بزاف تاع les limites حنا العرب، و des fois نبغوا نطرقوا، des fois نكرهوا نروحوا، راك فاهم العفسه؟ بصح العقلية فيها شوية ملاح، ما تنساش. كيما هنايا لو كان زعما بعيد عليك، زعما لو كان يكون يموت الشيباني تاعك ولا حاجة كيما هكا، تعيط les pompes funèbres يجوا يشوفوا كيما هكا، يقيسوا لك شحال نخلصوا عليك باش ندوه نحرقوه ولا ندفنوه ولا حاجة كيما هكا. يعطوك الفاتوره، تحط la carte de crédit، تخلص، يعطيك la carte de crédit كيما هكا، يدوا ال cadavre، وسيمانه من بعد ولا الا جا سقسا قال لك فلان وين راه، نقول لك دايما الله هذاك دينا، صح، je suis désolé، هذا ما يقول لك كملنا، فاهم العفسه؟ En échange في الجزائر des fois انا شت موت pas plus tard العام اللي فات تاع خالتي، ما درنا والو. Ça signifie بلي الشعب يتكلف كل شيء، راك فاهم؟ Parce que الناس قريبه لبعضها. راني جايك بشويه. هذيك la pression sociale هذيك كلي d'un côté نكرهوها، بصح d'un côté والفنا نعيشوا فيها، ولا بزاف تاع الناس والفوا يعيشوا بها حتى لدرجة اللي تولي nécessaire، راك فاهم؟ تولي nécessaire، ما تنجمش ما تعيش بلا بها. هنا في l'Europe، باش نعطيكم مثال extrême، ماش نعطي une opinion، ماش نعطي زعما، نعطيكم غير un exemple. هنايا زعما غادي كاين بزاف تاع البلدان تاع les occidentaux يزوجوا راجل مع راجل ويعطوهم دراري يربوهم، فهمتني؟ حاجة normale، فهمتني واني رايح؟ اي معناتها هنايا ما كانش limite، ما كانش اي limite moralement. شي la limite اللي بالك كاينه باك تلحق زعما الواحد يزوج مع امه ولا مع اخته، نقول لك بلي c'est pas possible. ما شفتش بلاد occidentale اللي هادي فيهم مقبوله، زعما ماشي مقبولة en général. بصح تحت كاع هذه اللي قلتها لكم، c'est ال maximum اللي هنايا ما كاينش. بصح تحته من هذا ال maximum وهو تحته كل شيء possible imaginable. Ça signifie العربي اللي موالف عايش depuis 15 générations تحت la pression، تحت العسه، ويحط فاليستا هنايا، ماشي نحكي على انا gamin، نحكي على un adulte، يحط فاليستا هنايا. لو كان هو ما يكونش عنده مبادئ مكتوبين فوق الحجره، تطفر فيه، فهمت؟ تطفر فيه. وبزاف اللي هنايا يجوا يخسروا complètement، يخمجوا complètement، يديروا واحد الصوالح اللي في بعض البلدان يقتلوهم à vue عليها، وهما حاسبين روحهم مازالوا enfin مازالوا بني ادم عليهم الكلام. هذه اللي واعرة بزاف، هذه اللي واعرة بزاف. والمبدا اللي يكون عندك مبادئ تبني عليهم، ماشي مبدا تاع انا ما نشربش ولا انا ما نقوتش ولا، راك فاهم؟ هي اللي يبني المبادئ، اللي يبني زعما حياته على مبادئ تاع du genre انا ما نشربش ولا ما ناكلش الزروديه ولا ناكل بطاطا ولا حاجة كيما هكا، عارف بلي ما عاش وبلي غادي يطفرها في روحها، راك فاهم؟ C'est donc الدراري واعرة، على بالك الدراري واعرة بزاف هنايا، فاهم؟ ماشي ما يكذبش عليك، c'est pas évident، على بالك c'est pas évident. C'est هي je pense بلي بنادم اللي يشوف l'Europe كي يتمشى ولا l'Occident كي يتمشى، c'est normal que يكون عنده دراري ويخاف، c'est normal. الخوف هذاك ما تنجمش تقلعه، parce que عندك ولادك هنايا يروحوا يقراو عند l'école تاع حكومه، ما تحصيش يديرهم في لسانها ويديروا لهم في لسانها. Donc انت زعما احنا عرب صح، نتفاهموا مع بعضنا بعض، احنا عرب. T'as pas envie، زعما نقول لك الصح، زعما نعطيك cas extrême، ماشي نقول لك هذا ال cas يصرا دائما، ولا عندك cas extrême. ما راكش باغي زعما نتايا زعما دير دري هنايا وراك مفتخر به وتهضر عليه وكل شيء، واحد النهار تهود معاه يشوف جداته يقول لك نجيب راجلي معايا، راك فاهم العسل؟ Donc c'est واعرة بزاف، c'est vraiment واعرة بزاف. Les Algériens بزاف تانيك pro-palestiniens، pro-palestiniens. Des fois تيجيبوا الضحك. كنت ديك النهار تلاقيت مع des Palestiniens، حكيت لهم شوية على les positions تاع les Algériens في هذا ال conflit هذاك، ماتوا بالضحك على بالك، parce que نتوما palestiniens اكثر منهم. هنايا على بالك هنا c'est pro-israélien 100%، ويقروها لهم في l'école وكل شيء. Ça signifie لو كان نتايا تقول له حاجة مختلفة في الدار يعاودها في l'école، تجيب في المشاكل، ينجمو تيدوهولك، tu comprends؟ على حسب ما تقولها تولي لك خاي منها، parce que d'un côté تبغي تقول لها، تبغي تربيها على حساب المبادئ تاعك ولا على حساب l'héritage تاعك، بصح ال problème c'est que ما تنجمش تانيك ديرها en conflit مع l'environnement اللي راه فيه. Donc c'est مشاكل كبار زعما، ما نكذبش عليك. C'est vraiment كون جا عندي un enfant هنا نبغي نربيه، putain، والله ما باش نبدا، على بالك ماشي سهله، ماشي سهله، vraiment ماشي سهله، sachant que رجال رجال بقماقمهم وخسروا ولاو ما يسوش بزقه. Donc روح انت قول لي un enfant. ما راك حاسس بلي ما عنديش اجابه، راك فاهم؟ انا نعطيك في l'opinion تاعي، بصح راك حاسس بلي ما عنديش اجابه، خاطر الاجابة ماشي سهلة وما رانيش صايبها. C'est vrai, ça fait pas partie de الصوالح اللي نخمم فيهم دائما، خاطرش ما عنديش الدراري، donc quelque part je m'en fous complètement، راك فاهم؟ C'est pas quelque chose تدخل لي في راسي، mais c'est vrai نفهم الناس اللي يجمو يخافوا من l'Europe par rapport للدراري مثلا، ما نفهمهم vraiment. Bon، غادي نروح للدار، غادي نقلع السيارة. سمع شوية حس، تسمعوا حس بزاف. غادي ندير لكم فيديو اخرى غدوة ولا كيما هكا. كي نقدر مليح ال cycle تاع les vidéos نولي ندير دائما، من بعد une fois نقطع، c'est bon، نهار يولي يجي بخو. عندنا 27 degrés برا سيدي. الله في روحكم مع غاشي.